بون السلام عليكم. دونك في هاد الحصه هادي غادي نحاولوا نهضروا شويه على ليميت. دونك شفنا في الحصه فايته ليميت لوغسك اكس تونفير عدد ا ديال اف لاكس. دابا غادي نشوفوا ليميت لوغسك اكس تونفير لانفيني ديال اف لاكس. دونك شنو معنى ديال بعدا ديال اكس تونفير لانفيني؟ شنو هو لانفيني؟ بعدا لانفيني كاين بلس لانفيني وكاين مو لانفيني. يعني ملي كنبقى غادي في الاعداد الموجبه كنوصل مليار، مليار وجوج، مليار وثلاثه، 10 الملاير الى اخره، كنبقى غادي حتى البلس لانفيني. العكس في الاعداد السالبه كنبقى غادي حتى الموان لانفيني. دونك الا خديت اكس في واحد البلاصه، دونك اكس طونفير بلس لانفيني، اكس طونفير بلس لانفيني، ما معناه؟ معناه ان اكس كاين هنا وغادي كيكبر الى ما لا نهايه. اكس طونفير موان لانفيني معناه ان اكس هنايا غادي كيصغر حتى كياخد قيم سالبه اكثر فاكثر. ملي نجيو نهضروا شويه على واحد على لانفيني، شنو هو واحد على لانفيني؟ ما يمكنش لينا نعرفوا شنو هو واحد على لانفيني. علاش؟ حيتاش لانفيني اصلا هو ماشي عدد، هو عباره فقط عن فكره، سي اون ايدي. واضح؟ دونك واحد على لانفيني كاين اللي كيكتب واحد على لانفيني كتساوي صفر. هاد الكتابه خاطئه الا ما فهمتيهاش شنو كتعني، فهي خاطئه. علاش؟ لان قلتي لي واحد على لانفيني كتساوي صفر، يعني بحال تعاملتي مع لانفيني على اساس انه عدد. بحال درتي القسمه ديال واحد على لانفيني عطيتي صفر. بحال خديتي واحد الحاجه اللي هي واحد وقسمتيها على لانفيني ديال الاشخاص وكل واحد فيهم خدا صفر. الا كل واحد فيهم خدا صفر اشنو وقع لواحد؟ واضح؟ دونك هذا هو المشكل ديال الكتابه هذه. هاد الكتابه الا ما فهمتيهاش مزيان وكتكتبها دونك راك انت ما فاهمش. واضح؟ دونك واحد على لانفيني كتساوي صفر في الحقيقه هي عباره عن ترميز كان يعني باش ما نبقاوش نكتبوا بزاف ليميت ديال هاد الكتابه هذه. ليميت لوغسك اكس طونفير لانفيني ديال واحد على اكس كتساوي صفر. واضح؟ دونك هذا فقط ترميز ديال هذا. دونك نبداو ان شاء الله في القواعد. اول قاعده عندي هي الغاسين دو اكس، كيفاش كنتعامل معاها ملي اكس تمشي لانفيني. دونك هنا الا خديت ليميت لوغسك اكس طونفير بلس لانفيني ديال الغاسين دو اكس، بشحال تعطيني هنايا؟ غتعطيني بلس لانفيني. عقل عليها مزيان. واضح؟ ولكن ليميت لوغسك اكس طونفير موان لانفيني ديال الغاسين دو اكس هادي ما كايناش. واضح؟ دونك علاش؟ لان ما عمرني ناخد اكس في النهايات، ما عمرني ناخد اكس طونفير عدد سالب ديال الغاسين وتكون عندي غاسين دو اكس. واضح؟ دونك ما عمرني هاد القضيه هادي عمرني نديرها. دونك ندوزو هادي بالنسبه للغاسين دو اكس، ندوزو الليميت ديال اكس بويسونس ان والليميت ديال ان سور اكس بويسونس ان. داكوغ؟ دونك هادو بحال متعاكسين. اكس بويسونس ان ملي كتكون الفوق ولا ملي كتكون لتحت في المقام. واضح؟ ملي كنهضروا على واحد على اكس بويسونس ان راه بحال كنقولوا دونك هاد النهايه بغينا نعرفوا شحال هي. بحال كنقولوا واحد على اكس يعني ان كتساوي واحد على اكس اس 2، واحد على اكس اس 3 اس 4 اس 5 اس 6 الى اخره. ملي كنهضروا على اكس بويسونس ان راه بحال كنهضروا على الليميت ديال اكس، الليميت ديال اكس اس 2، الليميت ديال اكس اس 3 اس 4 اس 5 الى اخره. واضح؟ دونك يعني بلا ما نبقاو ندير دابا امثله حيتاش هادو هما الامثله، يعني غير عطي الان عدد وراه هذاك هو المثال ديال هاد القاعده هادي. واضح؟ نبداو باول حاجه اللي هي سهله، اللي هي اكس طونفير بلس لانفيني. اكس طونفير بلس لانفيني دونك هنايا قواعد بساط. ليميت هنايا لوغسك اكس طونفير بلس لانفيني ديال اكس بويسونس ان هي بلس لانفيني تو سامبلومون. واضح؟ ولكن ليميت لوغسك اكس طونفير بلس لانفيني ديال ان سور اكس بويسونس ان دونك هي زيرو. واضح؟ دونك اكس بويسونس ان الا كانت الفوق كتعطيك بلس لانفيني، اكس بويسونس ان الا كانت لتحت كتعطيك زيرو، ولكن اكس طونفير بلس لانفيني. ولكن اش من زيرو هنايا؟ زيرو بلس كاع. دونك اما تقول لي زيرو ولا زيرو بلس، يعني تحدد الاشاره ديالو. واضح؟ المشكله فين عندي في موان لانفيني. دونك موان لانفيني فيها نقاش. هنا ملي كنقول ليميت لوغسك اكس طونفير موان لانفيني ديال اكس بويسونس ان اشنو غادا تعطيني هنايا؟ دونك هنا على حساب دونك على حساب هاد ان هادي واش عدد زوجي ولا فردي. دونك الا ان بير بشحال غادي تعطي، وإلا كان ان امبير بشحال كتعطي النهايه. دونك الا كان ان بير ان عدد زوجي يعني جوج 4 6 الى اخره، فان النهايه كتعطيك هي بلس لانفيني. وإلا كان ان امبير يعني عدد فردي، فإن النهاية كتعطيك يعني عدد فردي يعني 1 3 5 7 إلى آخره،
النهايه كتكون هي ناقص ما لا نهايه. اذا الا بغيتي النهايه ديال هاد اكس بويسونس ان لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني، خصك تشوف هاد ان هذا واش هو عدد زوجي، يعني واش كاينه جوج ولا 4 ولا 6 الى اخره، او لا عدد فردي يعني 1 3 5 الى اخره. انطلاقا من هاد لاباريتي ديال ان كتحدد واش بلس لانفيني ولا موان لانفيني هي النهايه ديالها. نفس الشكل هنايا بغيت الليميت لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني ديال 1 سور اكس بويسونس ان، دونك راه غادي تعطينا في كاع الحالات تعطينا زيرو، ولكن اش من زيرو؟ دونك زيرو غادي نحددوه بلا باريتي ديال ان، يعني الا كان ان بير عدد زوجي اولا الا كان ان امبير عدد فردي. دونك الا كان ان بير فهنا يعني ان بير يعني جوج 4 6 الى اخره، يعني كيرجع لك هادشي كيولي زيرو بلس. الا كان ان امبير كيخليه زيرو موان، دونك موان لانفيني كتولي زيرو موان، ولكن الا كان ان بير واخا موان لانفيني كتولي زيرو بلس. واضح؟ دونك ندوزو دونك دابا عرفنا الليميت ديال اكس بويسونس ان كيفاش نحسبوها. راه نشوفو دابا الليميت، نشوفو دابا راه نشوفو الليميت. دونك دابا عرفنا الليميت ديال اكس بويسونس ان، راه نشوفو الليميت لوغسك اكس طون فيغ لانفيني ديال عدد كا مضروب في اكس بويسونس ان. واضح بشحال كيساوي؟ دونك عدد كا مضروب في اكس بويسونس ان. نمشيو نبداو بلس لانفيني هي اللي سهله، بلس لانفيني. دونك كنعرف انا الليميت ديال لوغسك اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس بويسونس ان هي بلس لانفيني ديما، ولكن الا كان عندي عدد مضروب في اكس بويسونس ان، كان عندي عدد مضروب في اكس بويسونس ان، فالنهايه كتقدر تعطيني حتى موان لانفيني بهذا الشكل هذا. دونك ك فوا اكس بويسونس ان هذه قاعده عامه غتعطيني هنايا بلس لانفيني امتى وغتعطيني موان لانفيني امتى. دونك غتعطيني بلس لانفيني الا كان كموجب، دونك الموجب هنايا موجب بحال بلس في البلس، هذه كتعطيني بلس لانفيني انطلاقا من هنا، وإلا كان كموجب كيبقى بلس في البلس كيعطيك بلس لانفيني. الا كان كسالب كيعكس الاشاره كتولي موان لانفيني. واضح؟ دونك امثله هنا غادي نعطي جوج امثله. ليميت لوغسك اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال مثلا هنا نعطيو كا هو 7 عدد موجب فوا اكس بويسونس 23. دونك هنا ان هو 23، دونك عندي 7 كي داير هاد 7 هذا موجب، اذا انا كاين في هاد الحاله هادي، وبالتالي النتيجه تكون هي بلس لانفيني. ليميت لوغسك اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال نديرو مثلا ناقص جذر 5 فوا اكس بويسونس 1004. دونك هنا ان كتساوي 1004. واضح؟ دونك شحال تعطيني هاد النهايه هادي؟ هاد النهايه كنلاحظ ان هاد العدد اللي مضروب في اكس هو ناقص جذر مربع 5، وهو عدد سالب، يعني انا في هاد الحاله هادي، وبالتالي تعطيني النتيجه هي ناقص ما لا نهايه. دونك هادي غير لوغسك اكس طون فيغ بلس لانفيني. راه نمشيو لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني. دونك لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني، دونك لا ليميت lorsque x tend vers moins l'infini ديال k fois x puissance n. دونك هنا مشكل. دونك ديجا x puissance n فيها جوج ديال الحالات مضروبه في جوج ديال الحالات ديال k واش موجب ولا سالب تعطيك 4 ديال الحالات. واضح؟ دونك 4 ديال الحالات. دونك غادي نديسكوتيو على حسب k. دونك الا كان عندي k موجب، دونك عندي جوج حالات هنايا، ناخذ الحاله الاولى الا كان عندي كا موجب والا كان عندي كا سالب. دونك الا كان عندي كا موجب فكنشوف عاوتاني الا كان ان بير، عندي جوج حالات، الا كان ان بير او لا ان بير. دونك الا كان ان بير، دونك هنا غادي نشوفوا النتيجه شحال تعطي في الاخر. واضح؟ الا كان ان بير فكنعرف ان الليميت لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكس بويسونس ان هي بلس لانفيني، وعندي كا موجب يعني بلس في البلس غيولي هو بلس لانفيني. واضح؟ وإلا كان ان امبير بحال الليميت لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكس بويسونس ان هي موان لانفيني مضروب في عدد موجب كتبقى هي موان لانفيني. واضح؟ اما الا كان كا سالب فعندي عاوتاني جوج حالات على حسب ان واش بير او لا امبير، يعني زوجي او لا فردي.
الا كان ان بير كنعرف ان ليميت لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكس بويسونس ان شحال هي؟ دونك غادي تعطيني بليس لانفيني مضروب في عدد سالب اللي هو كا، كتغير الاشاره كتولي موان لانفيني. العكس دابا الا كان ان امبير دونك ليميت لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اكس بويسونس ان تكون هي موان لانفيني مضروب في عدد سالب كتولي هي بلوس لانفيني. واضح؟ دونك كتولي هي بلوس لانفيني، يعني هذا العدد السالب كيعكس الاشاره ديال اكس بويسونس ان. يكفي انني نحفظ القواعد ديال اكس بويسونس ان وننتبه للاشاره ديال كا لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني. يعني الا كان اكس موجب كيعكس ديال الاشاره، كان اكس موجب كيخلي الاشاره كما هي، كان اكس سالب كان كا سالب كيعكس ليا الاشاره. نعطيو مثال هنايا، ليميت لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني، حيتاش موان لانفيني هي اللي فيها الصداع، نديرو موان لانفيني ديال 7 اكس أس 3. يلا شحال تعطيني النتيجه هنا؟ ونديرو هنا ليميت لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني ديال ناقص 5، حيتاش هنا كسالب دونك خصني ناخد واحد العدد سالب في اكس أس 3 نيت ولا اكس أس 4 تساوي. اذا هنا خصني نحدد اش من حاله. انا عندي 7 عدد موجب يعني كاين في هذه الحاله هذه، زيد عندي الاس هو 3، واش زوجي ولا فردي؟ دونك هو فردي ان امبير. دونك انا كاين في هذه الحاله شحال هي النتيجه؟ موان لانفيني ايكال موان لانفيني. الحاله الاخرى عندي ناقص 5 عدد سالب، يعني انا في الحاله ديال كا سالب كتبقى ليا واش ان بير ولا ان بير. اذا هنا في هذه الحاله ان بير، ان كيساوي 4 ان بير. اذا انا كاين في هذه الحاله شحال كتعطيني النتيجه؟ هي موان لانفيني. واضح؟ دونك موان لانفيني. دونك انطلاقا من هاد النهايه ديال كا فوا اكس بويسونس ان كنقدر نحدد ديال نهايه اي حدوديه كيف ما كانت. دونك نهايه لا ليميت لوغسك اكس طون فيغ لانفيني ديال بي دو اكس ديال لا حدوديه بي دو اكس شحال كتساوي. دونك هنا ضروري العلاقه اللي عندي هنايا هي ان دونك ليميت لوغسك اكس طون فيغ لانفيني ديال بي دو اكس هي الليميت ديال الحد اللي عنده اكبر درجه في بي دو اكس. اكزومبل ناخذ ليميت لوغسك اكس طون فيغ بلوس لانفيني، دونك ناخذ مثال ديال بلوس لانفيني ديال 6 اكس أس 2 ناقص 3 اكس أس 5 زائد اكس زائد 1. دونك هذه بولينوم بغيت ليميت ديالها لوغسك اكس طون فيغ بلوس لانفيني ايكال شحال؟ دونك القاعده اللي عندي في بولينوم دائما دونك هي كناخذ الحد اللي عنده اكبر درجه. اشنا هي الدرجه هنايا؟ دونك عندي الدرجه هنايا صفر، الدرجه هنايا هي واحد بحال قلتي اكس أس 1، هنا الدرجه هي 5 لان اكس أس 5، الدرجه هنايا جوج هي اكس أس جوج. دونك هنا كناخذ الحد اللي عنده اكبر درجه. شنو هو الحد اللي عنده اكبر درجه؟ واش هو 6 اكس أس 2 ولا ناقص 3 اكس أس 5 ولا اكس ولا واحد؟ دونك هو ناقص 3 اكس أس 5 من طبيعه الحال. دونك فاش كندير هنا كنكتب لا ليميت لوغسك اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال موان 3 اكس بويسونس 5. هنا كنطيح غير في الليميت ديال كا فوا اكس بويسونس ان. كا هي ناقص 3 و ان هو 5. واضح؟ دونك شحال غادي تعطيني هذه؟ الا تبعتو قواعد مزيان غتعطيك موان لانفيني، حيتاش عندي كا سالب وعندي اكس بويسونس 5 هنايا وهذه طون فيغ بلوس لانفيني. دونك هنا تعطيك بلوس لانفيني بلوس في الموان تعطيك موان لانفيني، دونك كتعكس ليها الاشاره ديالها. واضح؟ دونك نعطيو ليميت لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني، ليميت لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني ديال هادي النيت. واضح؟ دونك ديال 6 اكس بويسونس 2 موان 3 اكس بويسونس 5 بلوس اكس بلوس 1 بشحال تعطيني؟ دونك دائما الحد اللي عنده اكبر درجه ليميت لوغسك اكس طون فيغ موان لانفيني ديال موان 3 اكس بويسونس 5 بشحال تعطيني هنايا؟ دونك موان لانفيني دابا عندي هذا عدد فردي، في الموان لانفيني يعطيك موان لانفيني، الموان في الموان كيولي بلوس، دونك كتعطيك بلوس لانفيني هاد المره هادي. واضح؟ دونك خصني نضبط القواعد. واضح؟ دونك هنايا من بعد ما شفنا الليميت ديال نعطيو مثال اخر ليميت. دونك هنايا قلنا الحد اللي عنده اكبر درجه هو ناقص 3 اكس أس 5، النهايه تعطيني بلوس لانفيني. هنايا عطيتكم مثال
الحد اللي عنده اكبر درجه غادي نحطو القدام ماشي الوسط. فوالا دونك عندي هنا 3 اكس اس 2 ناقص اكس زائد 1 ليميت لوغ اكس طون فيغ بلس لانفيني. الحد اللي عنده اكبر درجه هو 3 اكس اس 2. 3 اكس اس 2 هنايا دونك ليميت لوغ اكس طون فيغ بلس لانفيني، هذه تعطيك بلس لانفيني مضروب في عدد موجب كتعطيك بحال الا قلتي بلس لانفيني.